السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير إن شاء الله، ما يخصكم حتى شي خير، وعواشركم مبروكة، وكنتمنى يلقاكم هذا الفيديو في صحة جيدة إن شاء الله، والله يبلغنا العيد إن شاء الله سالمين غانمين وكتب لنا كتيبة الخير. إن شاء الله البنات. أول حاجة كما العادة نصلوا على الحبيب المصطفى، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هنايا البنات كما كتشوفوا معايا عندنا هنايا العطرية ديال العيد إن شاء الله باذن الله. العطريه غادي ان شاء الله غادي نقول لكم الاثمنه باش الثمن باش خديت هاد العطريه، وغادي نوريكم نعطيكم معلومات وكيفاش غنستعملوها وكيفاش غنقيوها والانواع ديال العطريه اللي نخرجوا منها ان شاء الله. ان شاء الله البنات من الاحسن انكم تاخذوها هكا شوية بكري العطريه على الاتساع، ماشي كنبقاو حتى لاخر لحظة وكنتذكروا ما كيبقاو لناش الوقت، وكناخذوا اللي كان عند العطار واللي نطحنوا اللي كان، المهم ما كناخذوش الوقت ديالنا. من الاحسن تبداوها من دابا باش يلاه تاخذوا الوقت ديالكم والاثمنه حتى هما كيكونوا شوية ناقصين. هنايا البنات خديت العطريه اللي غادي يخصني، عندي العطريه الاساسية اللي كنعرفوها كاملين بحال الخرقوم وسكينجبير وسكينجبير والقرفه راه معروفين البزار، وكاينين شي عطريات اخرين هما اللي غادي نقول لكم دابا زعما نوريهم لكم بالنسبة للبنات اللي مبتدئات اللي ما كيعرفوش العطريات الاخرين. هنايا البنات تقمت عليا هاد العطريه كلها، هادشي دابا اللي كتشوفوا قدامكم ب 95 درهم البنات، 95 درهم. غادي نقول لكم كل حاجة بشحال تقديت فيها باش تعرفوا زعما اللي كاينين البنات هكا اللي ما كيعرفوش بشحال ياخذوا شنو الكمية وهذا. عندي هنايا البنات الكمون، هذه 10 دراهم ديال الكمون، كمون البلدي. من الاحسن البنات تاخذوا البلدي لان كتكون فيه الريحة مجهده وحتى المذاق ديالو كيكون مزيان. صافي البنات عندنا الكمون البلدي 10 دراهم، وعندي هنايا ديك سميتها الكوزه الصحراوية حتى هي خديت فيها غير 5 دراهم، هذه كوزه صحراويه. وعندي هاد القرفه المدوره هكا خديت فيها شي 10 دراهم، ما يبان لكم جوج حزمات تمايا. وعندي البزار الابيض حتى هو 10 دراهم. وعندي الخرقوم البلدي 10 دراهم حتى هو. هكا البنات اللي بغات هكا تقدا وبغات غير شي كمية زعما كل واحد على حسب الكمية اللي غادي يستهلك، تاخذ السيلو هكا والورقة وغادي تتقيد. عندي هنايا حبه الهيل حتى هو 5 دراهم. وعندي هنا الخدنجال حتى هو 5 دراهم. وعندي هنايا هذا سميتو ظهر فلفل حتى هو عندي شي 5 دراهم البنات. هادو اللي كيكونوا غير خارجين ماشي اساسيين خديت منهم 5 دراهم، واللي اساسيين خديت منهم 10 دراهم. عندي هنا السكينجبير 10 دراهم. شوفوا البنات شحال ديال الغبار كيكون لاصق على هاد العطريه هادي، ما كنردوا لهمش البال اصلا، حنا ما كنشوفوهمش كنقولوا له يطحننا بلا ما كنشوفوش. حتى القرفه راه هكا عامر كتكون فيهم دوك الفطريات وما كنردوا لهمش البال. وعندي هنايا البسبوسه يا البنات، شفتوا هذه سميتها البسيبيسه، ماشي الصافي البسيبيسه عفوا، هذه سميتها البسيبيسه حتى هي 5 دراهم. وعندي هنايا القزبور خديت منه 10 دراهم واخا كمية، ولكن راه كنحتاجوه بزاف هذا القزبور وحبوه في العيد هكا بالنسبة للحام وداكشي كيتستعمل. صافي البنات كنتوما قلت لكم دابا الاثمنه البنات. كنصيحه ليا ملي تبغيو تاخذوا خذوا عند شي عطار اللي كيكون عنده هكا الرواج كثير باش ما كتكونش عنده العطريه قديمة وهذا وكيتنقص من هذاك الريحة ديالها وداكشي. هنا البنات غادي نغسلو هادشي كامل، غادي نغسلوه بهاد الطريقة. كناخذوا شي صفيه بحال هكا وصافي كناخذوها غير تحت الروبيني وكنبقاو نغسلو كيما نجيبوهم من العطار باش ما كنعكزوش عليهم هكا. كندوزو نيت ان شاء الله نغسلوهم دغيا دغيا، ما كنخليهمش يترقدوا ولا شي حاجة باش ما كيفسدوش ويدخلنا الماء لداخل فيهم وكيضيعوا. صافي كما كنجيبوهم كندوزوهم هكا تحت الروبيني ولا الصنبور اللي غسلناها يا البنات. كنكونوا دايرين شي منديل بحال هكا صافي كنحطوها فوق المنديل وصافي. بحال هاد الخرقوم البنات ما ديروش مباشرة فوق المنديل باش ما يضيع لكمش الا كان عندكم شي منديل عزيز عليكم. وصافي كنخليوهم هكا بحال انا دابا غسلتهم هكا في الليل، خليتهم فوق هاد المنديل تقطروا وصافي الغد لي حطيتهم هكا في شي بليصه فيها شوية كضرب فيها شوية الشميشه دغيا يا البنات نشفوا، لان دابا راه سخن الحال. صافي هما دابا البنات، شوف اللون ديالهم كيفاش تبدل البنات، خرجوا كيشعلوا سبحان الله العظيم. كاين الفرق كبير ما بين قبل وهذا، قبل ما يتغسلوا دابا تنقاو ونشفوا ونقيتهم من حيدت لهم شي وسيخات هكا الا فيهم. المهم نقيت هادشي كله دابا منقي ومصاوب. دابا البنات غادي ندوزو غادي نطحنوا العطريه الاساسية اللي كنستعملوها دائما، هي اللي غادي ندوزو نقيوها نطحنوها هي الاولى، وعاد غادي ندوزو دوك العطريات اللي زايدين ما كنستعملوهمش دائما. صافي البنات، باش غادي نخرجوا منهم العطريات الاخرين. انا هنايا غادي نطحنها في هاد اللعيبة ديال Thermomix اللي عندي، اللي طحنت فيها، راه شاركتها معكم فاش طحنت فيها الزرارع ديال الزميطه. نتوما من طبيعة الحال غادي تاخذوهم من داك العطار اللي شريتو منه، من نيت اللي شريتو منه العطريه، غادي يطحن لكم. راه كيطحنوا زعما بلا فلوس، ملي كتشري من عندهم هما نيت كيطحنوا لك. غتجيبوهم للدار، تنقيوهم وتغسلوهم وداكشي، وغتردوهم ليه باش يصاوبوهم لكم. صافي البنات، انا راني طحنت هذيك العطريه كاملة الاساسية اللي قلت لكم، الخرقوم والقزبور والقرفه والبزار والسكينجبير والكمون، هادو كلهم طحنتهم، وهادو هما الاساسيين اللي غادي نخرجوا منهم العطريه الاخرى. صافي البنات، دابا غادي ندوزو للعطريه الاخرى اللي غادي نخرجوا منها العطريات الاخرين. وعندي وحده اخرى عاوتاني، داكشي اللي ما تقديتش اللي عندي في الدار غادي نزيدو. عندي هنايا عندي اللوز البلدي البنات، سميتو، عندي اللوز البلدي، وعندي دابا غادي ندوز هادو غادي نطحنهم بعدا. بلاتي البنات، عندي، عفوا، خصني نحط لكم هنا باش يبان لكم. غادي ناخذ بعدا الاخرين الاولين اللي كانوا عندي، ديك حبه الهيل وظهر فلفل وديك الكوزه الصحراوية والبسيبيسه، وغادي نزيد عليهم دابا اللي غنزيد عليهم هاد اللوز، واحد الحفنه هكا ديال اللوز البلدي، ماشي بزاف، غير واحد الحفينه هكا. وعندي واحد شي ثلاثة الحبات ديال الباديان، ديك النجمة ديال الباديان. وعندي هنا اليازير البنات، وعندي هنايا ورقة سيدنا موسى. هادو كلهم عندي في الدار، ما اضطريتش نجيبهم من برا. وعندي هاد الزنجلان، وعندي هنايا الزعفران الحر، وعندي هنايا القرنفل حتى هو غير هكا شي معلقه صغيره. صافي، كنزيدوهم البنات على دوك الاخرين اللي كانوا قبل، هذوك اللي ذكرت لكم. وهادو غادي نديهم نطحنهم عاوتاني بوحدهم، غادي نطحنهم بوحدهم عاد باش نزيدو عليهم العطريات الاخرين. ونسيت البنات هاد الكوزه العادية المعروفه، هذه غادي ناخذ منها غير واحد النصيص، ماشي كامله، غادي ندير غير واحد النص وغادي نطحنها مع ديك العطريه اللي طحنت الثانيه. صافي، دابا هنا البنات هادو هما اللي طحنت التاليين، اللي فيها داك الهيل وداك الكوزه الصحراوية وداك الشيء. غادي ناخذ نقسم هاد الخليط على جوج. هاد الخليط غنخرجوا منه العطريه ديال اللحم وغنخرجوا منه العطريه ديال الدجاج. غادي نقسم الخليط وغادي كل وحده غادي نزيد. وقبل البنات بغيت نوريكم هاد الحيلة هادي، انا كنستعملها على طول العام صراحه. كيبقاو لي هاد الحيلة كتخلي لنا هاد القرعات ديالنا ديال العطريه كيبقاو نقيين شهر كامل، ما تحتاجيش تبقاي كل مرة تجبديهم خصك تنقيهم. كناخذ البنات واحد المقدار هكا كنخليه على جنب في هاد القريعات، اللي غادي مثلا الا كنت باغية محتاجه سكينجبير بوحدو كنلقاه، الا محتاجه القرفه بوحدو كنحتاجو، زعما كنحتاجو هكا شي حاجة اخرى. بحال دابا بغيت ندير السفه كنبغي القرفه كنلقاها محتاجه بوحدها. ولكن داكشي اللي غادي يبقى لي كامل البنات كنخلطو في قريعه كاملة بواحد القياسات وكنخليه هو اللي كنستعملو للاستعمال اليومي، عوض ما بقى نهز من كل قرعه بوحدها هكا. المهم كضطري توسخي القريعات، كيبقاو عندك ديما خصكي دايما تمسحيهم. صافي، تكون عندك واحد القرعة مجموع فيها داكشي اللي تحتاجي الاستعمال الدائم، بحال ديال المرقه وداكشي كيكون عندك في واحد القريعه، وهادو كيبقاو نقيين فين الا بغيتي تعزي شي حاجة بوحدها. صافي البنات، هاد الفكرة اللي بغيت نوصلكم راه كتنفع، كتحافظ لنا على القرعات ديالنا كيبقاو نقيين. صافي البنات، كما قلت لكم راه قسمت هذاك الخليط على النص وصافي. دابا زدت هادي ديال اللحم، هاد العطريه ديال اللحم. غادي نزيد فيها جوج. هذه كيغلب فيها الخرقوم، كيكون الخرقوم هو اللي غالب. مثلا زدت 4 المعالق ديال الخرقوم، غادي نزيد 2 معالق ونص ديال السكينجبير، وغادي نزيد 2 معالق ونص ديال القزبور حبوب، وغنزيد معلقه ونص كبيرة ديال القرفه، وواحد المعلقة ديال الخدنجال، وواحد المعلقة ونص ديال البزار الابيض. البزار الابيض البنات ديروا منو attention، ما تكثروش، راه كيكون هذا مجهد، هذا البزار الابيض كيكون مجهد. صافي البنات غادي نخلطوا هادشي مزيان حتى كيتخلط مزيان، وكنديروه فشي قرعه عاود محايدة بوحدو باش كنعقلوا عليه، باش تعقلوا البنات الا خفتوا لا يتخلطوا لكم هكا. بحال هادي كيكون فيها الخرقوم زايد، غادي نخليو واحد الطريف ديال الخرقوم وغنحطوه فيها باش كنعرفوا بان راه الخرقوم، والا غادي نكتبوا شي ورقة هكا ونحطوه فيه، ولا شي لصقه، شي سكوتش هذاك اللي كيكون قابل للكتابة. المهم باش اللي ما انا كنعقل عليهم غير من اللون، كنعرف بان هذه ديال اللحم لان كيكون فيها الخرقوم زايد، وعاوتاني ديال الدجاج كما غتشوفوا عندي، تشوفوا معايا في ملي غنديروا ديال الدجاج كيكون فيها السكينجبير هو اللي كيكون عاوتاني غالب، العكس ديال اللحم. صافي هذا هو النصف الثاني ديال العطريه اللي قسمناها. هنايا غادي نديروا العكس كما قلت لكم، هنا السكينجبير عاوتاني في ديال الدجاج كيكون السكينجبير هو اللي كيكون غالب. صافي البنات هنا غنغلبوا عاوتاني السكينجبير العكس ديال اللحم. غادي نديروا هنا شي 3 المعالق ونص ولا 4 المعالق، المهم على حسب الكمية. نتوما البنات الا بغيتو العطريه ما بغيتوش تجيكم شوية مجهده، راه غادي تكثروا في هاد العطريه الاساسية، غتكثروا منها، لكم الاختيار، كل واحد غادي يدير على قد. انتم البنات راه الخير والبركة كيخرج لنا غير هاد الكمية، راه خرجت لنا الخير والبركة. صافي البنات درنا شي 4 المعالق ديال السكينجبير، درنا شي 3 المعالق ديال الخرقوم، درنا شي 2 معالق ديال القزبور حبوب، وغنديروا واحد المعلقة كبيرة ديال القرفه ولا 2 معالق، ونديروا عاوتاني شي معلقه ديال خدنجال ولا غير نص معلقه ما نكثروش، والبزار الابيض حتى هو كنديروا واحد المعلقة كبيرة. وهنا عندي الثومه بودر البنات، وعندي البصله بودره، هادو ديال الدجاج. صافي البنات ديال العطريه ديال الدجاج. هاد العطريات البنات راه كيجيو رائعين، راه لا علاقة النصيب ديال العطريه العادية مع هاد العطريه هادي، غادي تلقاو واحد اختلاف كبير كبير كبير. جربوهم وغتشوفوا. صافي البنات دابا غادي ندوزو لهادي ديال خاصة بحال هكا ديال القديد، ديال الكرداس، ديال القطيبات هكا، ديال الشوا، ديال المهم هادي راه كنستعملوها حتى هي بزاف كتنفع. غادي نخليوها حتى هي في واحد القريعه هكا. مهم نتوما عاوتاني الا بغيتو تزيدو تقدروا تزيدوا دابا بحال هذيك العطريه ديال الدجاج راه تقدروا تزيدوا فيها، بغيتو تقلبوها لشي تقلبوها عاوتاني زعما هكا شي استعمالات اخرين، كتزيدوا شي عطريات نتوما اللي بغيتو. المهم هاد العطريات اساسيين وانتم تتلعبوا بهم، اللي بغيتو كتزيدوا ولا تقدروا تنقصوا. صافي درنا تمايا القزبور، غير القزبور حبوب والكمون، وهنا عندي السودانية مطحونه على اليد السودانية. دابا هادي كتجينا مع القديد بحال هكا ديال الخليع ولا الكرداس، واعرة هادي تستعملوها بزاف ديال الاشياء. المهم هاد العطريات راه كينفعوا تستعملوهم في هذا الخبز، في الخبز داك الخبز المعمر، في الشاورما، في بزاف الاستعمالات، في les pâtes كينفعوا. صافي البنات كما قلت لكم دابا عندنا 3 ديال العطريات، و3 العطريات وتقدروا تخرجوا منهم شحال من حاجة. وهادو كيبقاو لي، هادو اللي عمرت هادو ديال الاستعمال كيبقاو لي هكا نقيين البنات. فين وفين الا بغيت نهز هكا مثلا بغيت ندير السفه، نهز القرفه كنلقاها موجودة بوحدها، ولا بغيت الكمون عاوتاني هكا شي مثلا في الحريره ولا في البقوله، ولا كتلقاي الكمون عاود بوحدو وصافي. والبنات ديرهم شي بلاصة اللي اللي تكون هكا مظلمة، ما يضربش فيهم الضو بزاف بالنسبة لهذيك العطريه ديال اللحم وداك ديال الدجاج. وصافي، نتمنى يعجبكم الفيديو، والسلام عليكم.